شمي لتايلأك قبر ميكائيل يبهال زنورلو طابيا دما قشته طابيا غندفتا قشته رعاي خوينو استمرملنايو مطويت خويني انا اتيلهو بمحور لمعات تግራይ مس يونيسيف ኮይኖም ተሃውናዮ ሓደ ዕስለን ህቢ ተውሂብና ኣለና ዕስለን ህቢ ብጣዕሚ ብርቱዕ እዩ ሞ ክሰግረለይ ይኽእልን ከመይ ክገብረለኒ ለምሳተ ተዛራሪ ምስተባዓልት ሞያ እቲ ምሕላፍ እንድሕር ኣዊቂ ዓዲክ ናይ ባዕልኻ ተለቂሕ ክትእትወለኪ ምሰለህኒ ኣነ ውን ሓቡ ሒዝነ ተለቂሕ እዚ ጣውላ ኣስፊረሉ ናይ ባዕለይ ዓዲገ ማለት እዩ ካብዚ ብርቱዕ ስለ ሂቦምኒ ዝጸንሑ ግን 8 كيلو رخيولو 5 كيلو شيطة عداي كفيلي 3 كيلو دما مس دراي كويني طعمنايو معر طعمنا زي نفلط بعر طعمنا مالتيو خابزا توهاكوا سلطنن خابزا بعلت مويا زمخرتن حسبن كاب تمرت وسيدي ازي ادما تمكرو مكيرنيو ازي خابزا زبلعنا يا زرخبنا يا معر خافتا حخينا يا مالتي خابا وهليلي زي ان مجمر جميرنخو مالتي زي ازا مسنكتي كم بمحبر خوينا زنو ولقينا زن عسلن هبي مس ጣውልኡ ሂወምና እዚኣ ድማ بمحبر ተውሂብና ያለና ከም ተሓዚት መጀመሪያ ኮይነ ገዛ የጋጣም ትርከብ እዚኣ ድማ ምስንካት ክንጅምረልና እዚኣ ድማ ዛ መጻረይት ናይ መዓር ዘን መዓር በርቢርና ናብዛ ውሽጥ ነእትወን መኒ ከምዚ ኣቢላ ብክስታይ ነዛውረን ማለት እዩ تسفانهن دحري تسفانهن أنا خم جيران دحري مسمويا خوينا ترى لا أخو ستاين دحر أسئلة هو أنا ناوي أبو درجة خونية يزول قرم إذا ما من ينبرنن كان عدقوني نخيلن عاقم يبلنن نسمع ما يقول إيه سلسلة جمنا نوري كان عدقين خاي كأنن إذا قلنا زاز هاونا ورد خير مسلطن كوجن طعم ترديني كرد أن سلسلة خالجن هذا سوون كويك مثلاً الشطبو نفرق دما خلطان هوي تقبيلي عب زمسكو تسفيرا يوم نيخو عقار ورحون جميرا لخويه عب ورحون سبسوانا تسبسونا كمين هيك كايدانا خمين نينا ناتوها هلنا مزن محبري كوينة ناتزارارانا ورحي عقارنا عقارنا خلطانح تترفي عقارنا نعقارنا دما نهبنا وستيخنا نعرسنا ولعنا نعداق قارب تقريبنا بتعمل لو تخلونا لو إلى تسفاز قبراني محبر لمعات تقراي مسيني سيف كوينة تدقيفنا زلو بتعمينا نمسجن نأنا أوزيه ونالو أصيلاً لما بتعب مراحة الصدرات صقومات دك أنستي سلزلوا كم أخينو تدرجت تي تستايك سفح كل اللوي اللي إذا حس أنا بتعب صقومات دك أنستي سلزلوا كم أخمانا خوينن كمان خرخوا كمان خلوت سريحن خلوت أصل زخيلة كم أخد قفنا إيه اللي إذا حس أو إننا مسجون كيه أفتح حد النجارن هيجن كم مسارحي أولا عسلن هي توهينا يننا بزي مسارح أي خوونن المسارح دما بدم بيخدان بدم بخاب صفر إجرخ كاب رأسي ذا اللوجانتي نايد نايجت مشفني ذا المسارح دما أوزناي نهبي ما تكمة تكيون أو سلاز قول للناس لمنهم سلاز زي الناس أو أصحاب حدا نجار كد كنت جافينا ندلي